وثقافتها وحضورها المشرق، الصديقة مادلين تبر، لها الحفل الحلو وحبيبة قلبنا مادلين الصديقة العزيزة. مرحبا. كثير بشكر Beirut Academy Awards the Golden One، لانه الحمد لله يعني بمصر خصوصا بلدي الغالية الثانية تكرمت كثير، تكرمت بكل الدول العربية، اخرها بالجزائر. كل يوم في حدا بيقدر مشوارك وبتحس انه انت ما غلطت. هالجائزه العظيمة بهدية للبنان ولشرعيه لبنان. ألف مبروك التكريم المستحق. ألف مبروك.